ينفعش نعمل برنامج مواهب في الشارع، بس انا هثبت لكم النهارده بالاغاني والكلمات اللي هتسمعوها انه ينفع، وينفع جدا. انا ايه شعيب وده سؤال وبس. انا هقول لك جمله دلوقتي من اغنيه انا لسه مالفاها حالا وانت هتكمل عليها. عدت ايام كتير على الفراق ما بقاش الا القليل، ما فضلش غير العتاب. لحن ولحن كمان. عدت ايام كتير وانا هنا يا قلبي بطير. شفت العرب اللي في النص دي؟ عدى وقت كتير والجرح لسه كبير. وانا تعبت من التفكير. ايه الجرح ده؟ وسرحت ببالي كتير. عدى وقت كتير وانت لسه في بالي. على حالها ازاي؟ ماشي. عدى وقت كتير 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 وانا لسه بقول هنسى ومية بنساش. لا ما انا هكمل اكتر من كده. قاعد مع المشاهير مشاهير مشاهير ولسه بيعدي الوقت الكتير الكتير ولسه ما بقاش الا القليل. ما بقاش الا العتاب بقى. يقول لك عدى وقت كتير وانت بعيد عني. اي لا غني مش هينفع خالص. العتاب وبعد كده القليل يا جماعه، ما الاثنين موجودين. عدى وقت كتير على الفراق يا عز الحبايب. شكرا. عدى وقت كتير وبعد ما يعدي الوقت الكتير هنعمل ايه؟ ما فاضلش غير العتاب. وانت لسه في بالي مش بتروح. وانا قلبي ليكي انتداب. ومش عارفه افكر غير فيك. وبقاش الا الجراح. وهفضل ليكي برضو مشتاق. هجيبها لك منين تاني انا؟ يعني ايه اللي هجيبها لك منين؟ طب ادينا حته خليج. احنا بنغني المصري بالعافيه، اصبري بس. انت بغي واحد. ايه لا يكون دمه بارد. خلاص كفايه. فضايح. أغنية اللي هي ممكن، اللي هي عارفها ممكن دي، يقول له ممكن تخطف قلبي وإيه ومش عارف تخطف حبي من أول نظرة. أخيرا جالها جال حبك جالها وأنا قلب وأنا قلب إيه؟ عزني رزني. بيتكلموا بسرعة قوي. وأنا قلب لي إيه؟ مش حافظ يا ليلي يا لالا مش قلب نبض وتوجه. طب ما انت حافظها. طب انت تعبانه، انا معاكي ليه؟ قلنا اي حاجه انت عارفها. وربنا ما اغاني ما تنفع، مش هتيجي خالص. مجدي شطه، اسمع حاجه لشطه. اسمع لشطه يا ليلي يا اي توك توك. نفسي اجيب له ماتور. اي توك توك قلبه حنطور. وانا مالي التوك توك شقلب له الحالي. حبيبتي انا واقف تحت البيت. مفيش رقصه طيب؟ يا بيعمل كده وبيقعد يعمل كده. كوني في حالي بقى ودي كده. لا انا بكسف، انا بكسف قدام الكاميرا. قولي اغرب كلمات اغنيه سمعتها الفتره اللي فاتت. اصل انت كنت عكسه الكسه بتاعت اللي هو اسمه ايه ده، كريم شواحه. شواحه ايوه شواحه. ده بيقول كلام كله غريب. اللي هو الزمان ده كان اسمه مش عارف باتشان باين، كان بيقول ايه يا كريم؟ فين الاساتوكرا؟ ايوه هي. الله ينور عليك. بتاع الكزبره بتاع التلاشاني. بيقول لك تلاشاني عشان انا مجنون وفي عشان انا بتعالج. انا عايزك تحفظ شكلي، انت لا مش قد مشاكلي. كان في برضه الاغنيه بتاعت شفيقه. نار وغيره سهرتوني الليالي، عشت ايام طويله وانا مش عارف ايه جوايا باين. يا حبيبي ولا استنى يا حبيبي. الوقت كسيف لما قطعه قطعك. الوقت كسيف إن لم تقطعه قطعك. شفتوا بقى المواهب اللي ممكن تطلع عندنا من كل حتة؟ أصوات تحفة، أغاني تحفة، لو اتسجلت بكرة هتطلع ترند مستريح. أشوفكم الحلقة الجاية. سلام.